أهلا بكم. ذكرت تقارير إعلامية أن الفيفا هدد منتخب إسبانيا بالحرمان من المشاركة في المونديال القادم بسبب التدخل الحكومي في قضية رئيس الاتحاد الإسباني السابق أنخيل ماريا فيار. واعتبر الفيفا أن المجلس الأعلى للرياضة في إسبانيا قد تدخل في عملية إصدار المحكمة العليا للرياضة قرارا يحث على إعادة الانتخابات وإرساله إلى مجلس الدولة، الجهة التي ستقرر في الأيام المقبلة ما إذا كان سيتم إجراء انتخابات جديدة. يذكر أن الاتحاد الإسباني قد أوقف في تموز يوليو الماضي فيار لمدة عام على خلفية تورطه في قضايا جنائية بعد نحو شهرين من انتخابه على رأس الاتحاد. أكد أرسن فينغر مدرب أرسنال أن ثنائي أليكسيس سانشيز ومسعود أوزيل باقيان مع الفريق إلى نهاية الموسم، خلافا لما أشيع حول إمكانية رحيلهما عن الجانرز. لا أعرف تماما ماذا يقصد الناس بأنه قريب من الخروج أو التعاقد مع فريق آخر. لا أعرف لماذا يتحدث الجميع عن هذا الأمر. اللاعبان باقيان معنا إلى نهاية الموسم وبعد ذلك سنرى. هما موجودان في الفريق ويركزان على التمارين. أعلن الاتحاد الدولي لكرة القدم إيقاف رئيس الاتحاد البرازيلي ماركو بولو ديل نيرو 90 يوما مؤقتا من قبل القضاء الداخلي للفيفا. وأبات ديل نيرو ممنوعا من ممارسة أي مهام رسمية تتعلق بكرة القدم محليا أو قاريا. ويعتبر ديل نيرو واحدا من شخصيات عديدة من أمريكا الجنوبية متورطة في قضايا ذات صلة بالرشاوى. في تصريح حصري لبين سبورتس، قال النجم السابق لمنتخب الدنمارك والمدرب والحالي لنادي الريان القطري مايكل لاودروب بأن القرعة كانت رحيمة بمنتخب بلاده في مونديال روسيا، وأن حظوظ الدنمارك قائمة للتأهل للدور الثاني، مؤكدا من جهة أخرى أن قطر ستنظم مونديالا رائعا في 2022. أعتقد بأن قرعة كأس العالم روسيا 2018 كانت جيدة لمنتخب الدنمارك. مباراتنا مع فرنسا ستكون مهمة نظرا لأن منتخبهم تطور كثيرا وهو منتخب رائع. المنتخب الأسترالي هو منتخب عادي ويمكن الفوز عليه ومقارعته. أعتقد بأن لدينا حظوظا وافرة للذهاب بعيدا في هذه البطولة. لأول مرة ستقام كأس العالم في هذه المنطقة في 2022، وأعتقد بأنها ستكون بطولة خاصة جدا. بالنسبة لي هي المرة الأولى التي سيتجمع فيها كل العالم في مدينة واحدة ليس في بلد واحد. 32 منتخبا مع مناصريهم وعشاقهم ومتابعيهم كلهم سيكونوا في مدينة الدوحة. ما ألاحظه كذلك هو التغيير الكبير الحاصل هنا. الإنشاءات في كل مكان والأشغال في كل مكان تسير بنسق حثيث، وكل شيء سيكون رائعا مع انطلاق المونديال.